الخير، مساء النور، اهلا وسهلا، مرحبا بكم، اهلا وسهلا بالمسيين. ويش الاخبار؟ ويش العلوم؟ كيف صحتكم؟ كل شيء بخير؟ اهلا وسهلا. اليوم فيديو جديد ان شاء الله، معايا سعاد لوكاس. اهلا وسهلا. نجمعوا شي شوية هاد البيت ان شاء الله ونصور شويه. المهم انا معكم، داكشي اللي درت انا معكم. شكرا على الانتساب ديالكم معايا، تحياتي ليكم احلى مسيين. واللي كانت في الاستطاعة ديالو يطلع المستوى الاسطوري، طلعوا يا خوتي، فيديوهات رائعة جدا. مرحبا مرحبا، يلا نبداو. ولا رجلو هنايا. وريتكم الفرفاره ياكم، هذه الفرفشه الفرفوره اللي خديت انا. راه ديما عندي الروينه هنايا، دائما مرونة مفركشه مفرفره مترتره، دائما الترتيره الترتيره، دائما مترتره. دابا هادو انا كنعلقهم باش ينشفوا حيت كنغسل بزاف. ايوا كيفزكم. شوفوا هذا شحال زوين. اي واللي مهتم بالرياضة اخوتي، دخلوا عندي قناتي الثانية سعاد فيتنس، هي فيها الرياضة بملابس رياضية وفيها الانتساب حتى هي بالنسبة للمحبين عشاق الرياضه.